السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، ونصلي ونسلم على خير خلق الله النبي الأمي محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أسأل الله كما جمعنا في هذه الروضة من رياض الجنة أن يجمعنا بهذه الوجوه في الفردوس الأعلى من الجنة، وأن يجعلنا وإياكم مباركين، وأن يجعل هذه اللحظات التي نقضيها مع الله وفي بيت من بيوت الله وفي سماع حديث المصطفى صلى الله عليه وسلم أن يجعلها بردا وسلاما على قلوبنا، وأن يجعلها من اللحظات التي نحاج بها عند ربنا يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. لن نطيل عليكم، ونحن نتحدث في أعظم المواضيع وأهم المواضيع، بل هي عناية القرآن، وأيضا محط نظر المصطفى صلى الله عليه وسلم، اعتنى بهم ورباهم ونوع الطرائق في التربية، وأرسل للأمة أن هؤلاء هم عماد الأمة، بل هم كنز ثمين لا يفرط فيه إلا جاهل. هؤلاء هم فلذة الأكباد، هؤلاء هم دعوة الأنبياء عليهم السلام. ولو تحدثنا طويلا لاحتجنا إلى جلسات، لأن المسألة تعنى بالأبناء، وحينما يكبر الابن يحتاج أيضا إلى تربية، والابن أيضا هو ما يشغل والده، وما أقض مضاجع الآباء والأمهات إلا مستقبل هذا الابن، وأيضا الاهتمام به. الإنسان إذا رأى ما عليه الأولاد في هذا الزمن من التمرد والانحراف، رأى أن على الآباء حق عظيم جدا جدا حتى يقترب من هذا الابن، وحتى يحيطه بسياج التربية الحقة. لكننا لا نيأس، ولا أيضا نتخاذل في هذه التربية. وإن من أعظم أمور التربية أن يحسن الإنسان اختيار الزوجة. كيف لا، والشرع يجمع لنا بين ذلك الزوج وتلك الزوجة، فيقول: إذا أتاكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه. ويقول في حق المرأة: تنكح المرأة لأربع، وذكر منها: فاظفر بذات الدين تربية يداك. فإذا كانت الأم على هذا الدين قائمة، وقد تربت على هذا الدين، وهذا الزوج اختير خلق ودين، فكيف يكون الأبناء؟ كيف يكون المخرج؟ كيف تكون التربية؟ كيف يكون الناتج؟ كيف تكون الثمرة؟ لذلك يقول أبو الأسود الدؤلي: إني اخترت لكم أما لأبنائه، اخترت لكم أما لا تسبون بها. ويأتي ذلك الابن ويأتي ذلك الرجل إلى عمر رضي الله عنه وأرضاه فيقول: يا أمير المؤمنين، إني قد عقني ابني وتطاول علي ومد يده وضربني، وهذا حقي عليه، تعبت في تربيته وشقيت في الاهتمام به، هذا هو الناتج، هل أستحق منه ذلك؟ فقال: إلي بذلك العاق. ثم قال ذلك الابن: يا أمير المؤمنين، لا تعجل علي، إني أعرف حق الآباء على الأبناء، فما حق الأبناء على الآباء؟ قال: أن يحسن اختيار أمه، أن يتزوج كما أمر الشرع. قال: والثانية، قال: أن يحسن اختيار اسمه، أو أن يحسن اسمه.
قال: والثالثة؟ قال: أن يعلمه شيئا من كتاب الله. قال: يا أمير المؤمنين، أما الأولى فإنه اشترى أمي زنجية ب2 ثم وقع عليها، وأما الثانية فسماني جعلا، وأما الثالثة فما علمني شيئا من كتاب الله. قال لذلك الأب: اخرج فقد عققت ابنك قبل أن يعقك. تأتي صفية رضي الله عنها وأرضاها وتتحدث مع ذلك الابن الزبير رضي الله عنه وأرضاه، فيقول: يا أماه، إني أريد أن أتزوج. وما أعظم تلك اللحظات التي يقول فيها الابن لأمه أو لأبيه: إني أريد أن أتزوج. يبدأ يستعرض شريط الحياة ويفكر في الأبناء والأحفاد والذرية الصالحة. قالت: أنعم وأكرم، هذا مناي. قال: بشرط يا أماه أن أتزوج أم الرجال، أنا لا أريد شيء مما يختاره الناس في وقتنا الحاضر. قال: أنا أريد أم الرجال. قالت: فبحثت في مكة فلم أجد خيرا من بيت أبي بكر، فأتيت إليه فخطبت أسماء بنت أبي بكر، فكان الناتج عبد الله. حتى انظر لتلك المرأة، رغم أنها عانت في بداية حياتها مع الزبير، حتى كان عبد الله بن الزبير يعطيه النبي صلى الله عليه وسلم، لأنها أول ما ولد عبد الله بن الزبير، وكان أول المواليد في المدينة بعد الهجرة. وقد قالت اليهود ما قالت بأن المهاجرين قد عقموا وأنه لا يولد لهم أحد، فولد الزبير. لكن أول ريق يصل إلى صدره هو ريق المصطفى صلى الله عليه وسلم، حينما حنكه، وحينما أخذ تمرة، وحينما وضع في ريقه ثم وضعها في فم ذلك الطفل الصغير. علمهم كيف يؤذنون في أذنه حتى يكون أول ما يقرع أذن ذلك المولود هو النداء العظيم: الله أكبر. عبد الله بن الزبير يعطيه النبي صلى الله عليه وسلم ما بقي من حجامته صلى الله عليه وسلم، فيقول: يا عبد الله، اخرج بهذا الدم إلى مكان لا يراك فيه أحد. فيخرج إلى خارج المدينة فيلحقه قيل سلمان أو غيره، فإذا هو يشرب دم النبي صلى الله عليه وسلم، فيعود إليه ويقول: يا عبد الله، ما صنعت بالدم؟ قال: يا رسول الله، طفل صغير وضعته في مكان لا يراه أحد. فشهد عليه ذلك الصحابي، فقال صلى الله عليه وسلم: لا تمس النار جسد اختلط دمه بدم النبي صلى الله عليه وسلم. ثم يأتي تلك الرعاية وذلك الابن الصالح حتى يأتي إلى أمه وهي تحسس رأسه وهو منكوس، وهو أيضا معلق في زمن الحجاج، فتأتي وهي عمياء قد وصلت 100، تلك المربية العظيمة، وتمسح على جبينه وجبهته وتقول: لطالما صلت أو صلى هذا الجبين والناس نيام. ثم تقول: أنزلوه، فقد قدم رأس يحيى بن زكريا لبغي من بغايا بني إسرائيل. فبلغ ذلك الحجاج فقال: أنزلوه. وقالت مقولة عظيمة: لا يضر الشاة سلخها بعد ذبحها. وأيضا أوصته وهو حي يستوصيها. إذن التربية هي شاقة، لكن الموفق أمثالكم يعي هذا الجانب، حتى وقد وعدنا أن لا نطيل، أن الدعاء لهذا الابن مهم منذ أن يكون في صلب والده. النبي صلى الله عليه وسلم عندما طرده أهل الطائف ووقف وجاءه ملك الجبال وجاءه جبريل عليه السلام، ثم يقول: مرني فلأطبق الأخشبين عليهم، فيقول: لا، لعله أن يخرج من أصلابهم، من الأصلاب، من يعبد الله وحده لا شريك له. قالوا: هذه وهو في ظهر أبيه
يستحسن الدعاء للابن. إذن نريد البداية أن تكون بداية ربانية للابن، لا تكون بداية شيطانية. يا أخوان، أبناؤنا من الصغر الآن تعلقوا بهذا. الآن في السنتين وفي الثلاث وهو يستطيع أن يفتح الرمز ويفتح القفل ويدخل على مواقع وهو صغير جدا، لكن يعني تريد أن تحدثه فلا يتحدث، لكنه يستطيع أن يفتح هذه الأمور لأننا عودناهم عليها. لكن نريد البداية أن تكون ربانية. ولو أن أحدهم إذا أتى أهله قال بسم الله اللهم جنبني الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا. إذن هذه من البدايات. أيضا الدعاء للابن وهو في بطن أمه وهو في الرحم، لأن الإسلام أمر أن ينفق على المرأة المطلقة وهي حامل. النفقة ليست على المطلقة ولكنها على الجنين. النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا نزل الجنين من الرحم بالسلامة دعاء المكروب: اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شاني كله لا إله إلا أنت. هذه تقال عندما ينزل الجنين. هذا استحسنه بعض شراح الأحاديث، وبين النبي صلى الله عليه وسلم منزلة ذلك السقط منزلة الأم إذا سقط الجنين ومات. اسمع إلى هذا الحديث. قال: والذي نفسي بيده إن السقط ليجر أمه بسرره إلى الجنة إذا احتسبت. يجرها إلى الجنة إذا احتسبت. وبعد الولادة يؤذن في أذنه اليمنى. هذا حديث أبي رافع رضي الله عنه قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يؤذن في أذن الحسن حينما ولدته أمه. يقول ابن القيم أن السر التأذين أن يكون أول ما يقرع سمع ذلك الابن هو كلمات النداء العلوي: الله أكبر من كل شيء. الإسلام أيها الأحبة يعد هؤلاء الأبناء من المبشرات، يعطي من يشاء ويمنع من يشاء. يا زكريا، بل عدها بشارة: يا زكريا إنا نبشرك. وأيضا وامرأته في حق إبراهيم قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق. إذن هو بشارة، لأن بعض الناس يغتم ويهتم. في يوم من الأيام كنت أركب مع سائق، وإذا هو مهموم، وإذا هو يتأفف، فقلت: يا فلان، يا أبا فلان، مالك؟ قال: اليوم جالي مولود. لا إله إلا الله. يفترض أن يقول الحمد لله الذي رزق هذا المولود. فقلت: فيه بعض الناس يتمنى وما ترك مستشفى وما ترك عيادة وما ترك شيء إلا تمنى أن يسمع كلمة أبي، وأم كذلك تريد أن تسمع كلمة أماه، وأنت تقول: ما أتمنى هذا المولود. قال: أنت لا تعلم، المصاريف كثيرة، وأنا عندي 3 أولاد قبله. الرزق بيد من؟ والله أن الرزق بيد الله، وأن الله قد قسم رزقه، وقد يكون الخير وتعدل الحال بسبب هذا المولود. وآخر قابلته في منطقة نائية وعليه أكثر من 10 من الأبناء، وإذا هو في منطقة بعيدة من المدينة. فقلت: من يصرف على هؤلاء؟ من يرزق هؤلاء؟ وهو والله غير متعلم. قال: الذي رزقني ورزقك يرزقهم. إذن هذا حسن الظن بمن؟ بالله سبحانه وتعالى. أيضا اسمع سريعا، لأني وعدتكم من المعالم التربوية في حياة الأبناء. الحقيقة الموضوع هام وهاجس
يقض مضاجعنا جميعا يفترض أن نركز عليه. أول أمر مراقبة الله، أن نعلم الأبناء مراقبة الله. إذا خلوت بريبة في ظلمة والنفس داعية إلى الطغيان فاستحي من نظر الإله وقل لها إن الذي خلق الظلام يراني. إذا غاب الرقيب من البشر وأرخى الليل ستاره وظلمته وبقي الابن والبنت في غرفته يقلب في هذا من يمنعه من يصرفه، إن لم يكن عنده هذا الحس مراقبة الله سبحانه وتعالى في الجلوات وفي الخلوات، يغاب يذهب يبتعث إلى دول أخرى يبتعد عن الأب. اعلم أنه يراقب الله ويخاف من الله. عندما جاء ذلك الطفل يقول للأطفال وهم يلعبون وعمر بن الخطاب الذي تفر الشياطين منه يسير، فيقول ذلك الطفل يقول أتريدون أن أبكي لكم عمر؟ فيقولون ابك عمر، فيقول يا عمر، فيقول نعم، فيقول اتق الله يا عمر، فيجثو على ركبتيه ويبكي ويقول عقلها الصبي وجهلها عمر. الأمر الثاني، ابن عمر عندما جاء لذلك الراعي وهو عائد من مكة فقال تعال فتغدى معنا، فقال أنا صائم، فقال في هذا اليوم الشديد الحر، قال أنا أصوم ليوم أشد يقف الناس والخلائق، قال أعطنا شاة نذبحها وقل لسيدك إن الذئب قد عدا عليها. فقال أين الله؟ فبدأ ابن عمر يسير إلى المدينة وهو يقول صدق الراعي، أين الله؟ أين الله؟ فإذا أراد الابن أن يقع في شيء فليتذكر أين الله. فاشترى ذلك الراعي وأعتقه واشترى الغنم وأعطاه. الأمر الثالث، وهي أمور كثيرة، الأمر تعظيم حرمات الله في قلب هذا الابن. قال ابن عمر لأبنائه لا تمنعوا إيماء الله أن يحضروا مساجد الله. فقال أحد أبنائه والله لأمنعن النسوة أن يأتين إلى المساجد. فقال لا إله إلا الله أقول قال صلى الله عليه وسلم فتقول والله لأمنعنهن؟ أين تعظيم حرمة الله في القلوب؟ تحفيظهم كتاب الله، تأديبه على الأدعية وترديدها دائما، الصبر على الطاعات، القيام في الفجر يحتاج إلى جهد، العمرة، الحج، الزكاة، الصدقة، بر الوالدين، صلة الأرحام، تحتاج منا أن نعلمه أن يصبر. الأمر السادس أن ندربه، وهذا مهم، على القيم الحميدة، على القيم والأخلاق الفاضلة، الصدق، نجعله يصدق في جميع أموره ونقول له الصدق منجاه. وأيضا إذا كنت أنا أكلم في سيارتي وابني معي في السيارة فأتحرى المكان الذي أمامي فأقول أنا من أمام المجمع الخيري في تندحة، هي لا تعني لك شيء لكنها تعني لهذا المستمع شيئا عظيما. أبي يصدق فأنا لا بد أن أصدق معه، لكن إذا كذب وقال أنا في الرياض الآن واعذرني أنا باتي بعد يومين، من الذي يكذب؟ الابن بيقول والله ما دام كذب علي أن أكذب عليه. أيضا الأمر الحلم، الرحمة، الصلة، التواضع، البر، تحبيب الناس. الأمر السابع أن نوجههم إلى القنوات أو قنوات التواصل الاجتماعي التي لا ينفك عنها لا صغير ولا كبير، ووجهها توجيها سليما في استخدامها. الأمر الثامن أن نمدحهم وأن نظهر حبهم كما كان المصطفى صلى الله عليه وسلم، فإن لم نظهر ذلك وجدها خارج بيوتنا. يا أخوان، أنا آتي إلى السجن يوم الثلاثاء والأربعاء فيه ما يشيب الولدان بأسباب أصحاب السوء وأيضا دار الأحداث، ولا يتمنى ذلك الابن أنه في هذا المكان. فقال بعضهم ضيعني أبي وضيعتني أمي وضيعني أخي وضيعني المجتمع، ضيعهم الله كما ضيعوني. إذن أيها الأحبة نحتاج إلى أن نقف وقفة تربية، نحتاج أن نتكاتف، شراكة مجتمعية، إمام المسجد أن يتحدث حول هذا الأمر، والمربي، المدرسة، المجتمع، رب الأسرة في مجالسنا، لعل
أن يخرج لنا جيلا مباركا. يقول ابن عباس: ضمني النبي صلى الله عليه وسلم ودعا لي. ويقول معاذ بحديثه: قال يا معاذ والله أني أحبك. إذن نحتاج إلى هذه الأمور. لا زال عندنا صور مشرقة من السلف، ولا زال عندنا أيضا بعض الأمور التي كنا نتمنى أن نقولها، لكننا نختم الآن وقد وعدناكم. أخيرا، علم ابنك، لا تخلف وعدك له أبدا حتى يتعلم الوفاء. دربه على الإيثار وكن قدوة له. اجعله يكره الخداع والغش. علمه أن أفضل الناس ليس بلونه ولا بنسبه، أنه التقي. اعدل بينه وبين إخوته، لا تقسو عليه فينتابه الخوف والكذب هو حديثه معك. دربه على الصبر، حبب إليه اللين والتواضع، كافئه، شجعه، امدحه، فالله من فوق 7 سماء وهو الذي في غنى عنا يحب المدح. فكيف بالبشر الذي من لحم ودم؟ شجعه على الصلة، صلة أرحامه، الأب، الأم، الجد، الخال، العم، أبناء العمومة. لماذا وجدنا شبابا لا يزورون أخوالهم ولا أعمامهم ولا عماتهم ولا خالاتهم ولا أقربائهم؟ لأن الأب كان سببا. ووالله لو قلت لكم قصص في رمضان الماضي وفي غيرها أني وقفت مع شباب وقالوا السبب الأب، وليس بيننا وبين أعمامنا إلا شارع، لكنهم يقولون الزيارات للكبار والسلام للكبار، وأنتم إذا كبرتم يعني تلحقون على هذا الأمر. هل هذا صحيح؟ لا والله ما هو صحيح. أن هذا يدخل في القطيعة ويشمله. فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟ أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. ولا يدخل الجنة قاطع، ومن الضالين الفاسقين الخاسرين، ولا يرفع له عمل، ومعجل له العقوبة في الدنيا مع ما يدخر له في الآخرة. أسأل الله أن يصلح لنا ولكم النية والذرية. أسأل الله أن يصلح لنا ولكم الأبناء. اللهم يا حي يا قيوم أصلح لمن حضر معنا في هذا المكان ومن هم خارج هذا المسجد الذرية. اللهم يا حي يا قيوم رد ضالهم إلى رشده. اللهم اكفهم شر الأشرار وكيد الكائدين. اللهم وفقهم في دراستهم وفي وظائفهم وفي زواجهم، واجعلهم بارين بآبائهم أحياء وأمواتا. اللهم أحطهم بعنايتك واكلأهم برعايتك. اللهم اجعلهم من الموفقين يا رب العالمين. اللهم اجعلهم من البارين بآبائهم أحياء وأمواتا. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتجاوز عنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم اربط على قلوبهم. اللهم ثبتهم. اللهم انصرهم نصر عزيز مقتدر. اللهم عليك بالغاصبين الظالمين المعتدين. اللهم عليك بمن عاد الملة. اللهم اجمعهم عددا وفرقهم بددا ولا تبقي منهم أحدا. اللهم اجعلهم غنيمة للمسلمين في كل مكان. اللهم من أرادنا وبلادنا وأمننا ومقدساتنا وقرآننا وحكامنا بسوء فأشغله في نفسه، واجعل تدميره تدبيره يا رب العالمين. اللهم انصر جنودنا ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم وسدد رميهم. اللهم احطهم بعنايتك واكلأهم برعايتك. اللهم اشفي مرضاهم. اللهم داوي جرحاهم. اللهم اكتب موتاهم في الشهداء. اللهم اخلفهم في أهلهم خيرا. اللهم أعدهم سالمين غانمين منصورين يا رب العالمين. اللهم وفق خادم الحرمين الشريفين ونائبه لكل خير. اللهم أمدهم بالصحة والعافية وارزقهم البطانة الصالحة التي تدلهم على الخير وتعينهم. شكر الله لكم وبيض الله وجوهكم ورفع الله قدركم وأعلى الله نزلكم وجعل الله هذه اللحظات في موازين حسناتكم. أعتذر عن الإطالة، وصلى الله وسلم على رسوله.